هلا كي دايرين؟ نتمنى تكونوا بخير ان شاء الله، ومرحبا بكم في فيديو جديد. قبل ما نبداو لا فيديو ديالنا اليوم ما تنساوش تخليو ليا سبسكرايب لايك اي كومونتير زوين بحالكم. نبداو الفيديو ديالنا اليوم اللي الموضوع ديالو منهجيه اللغه الانجليزيه اللي غادي تجي مع كاع لي سوجي كيف ما درت لكم داك العام في الفرنسي وقلتوا لي شكرا، نفعتنا بزاف. ان شاء الله حتى هذا العام غادي تنفعكم بزاف. هاد لا فيديو هادي كانت تحت طلب ديالكم من بعد ما درت لكم منهجيه ديال رايتين ان ايميل في اللغه الانجليزيه، وقلت لي بغينا منهجيه اللي نديرو في كلشي. وي هاد المنهجيه هادي ديال اليوم ان شاء الله تقدروا ديروها في كلشي، ولكن هذيك المنهجيه اللي درت لكم قبل ديال رايتين ان ايميل عافاكم ما تخلطوش، هذيك راه ديال الايميل، المنهجيه ديال الايميل بوحدها وباقي المنهجيات راه بوحدهم، فهمتوني؟ باش تكتب رساله راه خاصك كاينين بعض الامور اللي مختلفه بزاف على نص عادي باش تهضر على موضوع، ماشي هو باش ترسل رساله. نتمنى تكون فكره واضحه. يعني فاش كترسل رساله انت كتهضر مع شي واحد كتقولوا لاباس عليك، نتمنى تكون بخير، انا علاش كتبت لكم، بعد كتقولوا تحياتي من الى. لكن في رايتين عادي يعني موضوع عادي، هنا ما كنحتاجوش هادشي كامل. هنايا كنكونوا فقط كنهضروا عادي اوني غادغيسي عن سوجي، فهمتوني؟ يعني كيكون محطوط قدامنا ان سوجي خصنا نهضروا عليه وخصنا نناقشوه. وهذا الشيء باش حاولت اليوم نجيب لكم واحد المنهجيه اللي تقدروا توظفوها في اي موضوع ان شاء الله. بلا ما نطولوا في المقدمات ديالنا خليونا نبداو، عاد الا كاين شي حاجه نناقشوها حتى الاخر. باش كنبداو المقدمات ديالنا كنقولوا the phenomenon، يعني لو فينومين، هذه الظاهره، وكنسميو الظاهره 3 بوين is considered from the problems that exist in our society. Okay? The phenomenon، وكنكتبوا لو فينومين ديالنا is considered from the problems that exist in our society. point. يعني هذه الظاهرة كتعتبر من بين الظواهر المتواجدة في المجتمع ديالنا. ابري كيف العاده كنديروا التساؤل ديالنا what are the reasons and possible solution، يعني ما هي الاسباب والحلول الممكنه لهذه الظاهره. هنا كنكونوا سالينا المقدمه ديالنا، درنا مقدمه ودرنا السؤال ديالنا، دونك كندوزو للعرض باش زوينه هذه المنهجيه. المقدمه ما كتعمرش بزاف من عندك، بحال المقدمه ما كتكتب حتى شي حاجه من عندك، كتكتب غير اسم ديك الظاهره اللي على حسب داك الموضوع اللي كتبوا لكم هما. كيف ما كانت هاد الظاهره كتكتبوا the phenomenon وكتكتبوا اسم ديالها وكتكملوا عادي. يعني هذه هي الحاجه الوحيده اللي كتجيبوا من عندكم. عاد من بعد كندوزو للعرض ديالنا. في العرض كنقولوا in effect this phenomenon has become increasingly spread. اوكي نعاودو. in effect this phenomenon has become increasingly spread. In my personal opinion, I believe that the lack of knowledge and awareness of some people and the lack of outreach. نقولها لكم، يعني نشرحها لكم. يعني حقا هذه الظاهرة أصبح منتشرة بشكل متزايد. في رأيي أن عدم وعي بعض الناس، عدم توعيتهم هو السبب الرئيسي لذلك أو في حدوث ذلك. مهم بحال هكا. هنا كنديروا السبب ديالنا، يعني هذا بعد واحد من الأسباب، وإلا عندك شي سبب آخر تقدر تزيدو، فهمتي؟ باش شويه تكبر. يعني من بين الاسباب انا كنلاحظ هو عدم توعيه الناس وعدم الوعي ديالهم بهذه الظاهره هذه، من بين احد الاسباب الرئيسيه. وديك الساعه عندك شي سبب اخر تقدر حتى هو تضيفه. من بعد كندوزو الحلول اللي عندنا على حسب داك الموضوع. I suggest the intellectual and the media يعني la media must play its role to reduce the phenomenon of this topic. يعني انا كنقترح كنقول باللي الميديا، يعني السوشيال ميديا، الاعلام، ممكن انها تكون حل في هذه الظاهره. فهمتوا؟ المهم نتمنى تكونوا فهمتوني. بيان سور يمكن لكم تزيدوا حتى نتوما بعض الحلول من عندكم. يعني بالنسبه لنا كاين واحد الحل اللي هو الاعلام، ووسائل الاعلام
الاذاعه، اي حاجه، وسائل التواصل الاجتماعي عندهم واحد قادرين انهم يكونوا سبب في الحل. لكن الا عندكم نتوما عاوتاني حلول اخرى فتقدروا تزيدوهم. انا ما يمكنش نعطيكم بعض الحلول الاخرى لانني ما عرفتش الموضوع شنو هو، لكن بين الحلول اللي غيكونوا في غالبيه المواضيع هي الاعلام. كيف ما كتعرفوا ان الاعلام مأثر بشكل كبير، يعني ما يمكنش اي موضوع ما يكونش الاعلام هو الحل ديالو. وكذلك ما كاينش شي ظاهره كاينه الا وان عدم وعي الناس بها هي السبب. لذلك حاولت ندير لكم هاد الجوج هاد لي دو اللي تقدروا توظفوهم في كيما كان سوجي. شي حاجه اخرى علاش ما حطيتهاش ليكم، حيت ما يمكنش تجي مع اي سوجي، فهمتي؟ يعني ما يمكنش تجي مع نابورت كي سوجي. هاد لي دو هادو حاولوا انكم تحفظوهم، عاد ديك الساعه زيدوا عليها وحيده ما كاينش مشكل، فهمتوني؟ ابري غادي ندوزو الخاتمه ديالنا، عاد نعاودوا هاد المنهجيه هادي بالزربه باش تبقاو مكابتينا. دابا غادي ندوزو ان شاء الله الخاتمه. So every person is required to contribute to change. إذن فكل شخص منا، كل واحد منا هو مسؤول على إحداث التغيير أو مطالب في المساهمة بإحداث التغيير. يعني هذه خاتمة سهلة وبسيطة وكذلك تقدر تصلح في أي موضوع. يعني أنا وأخيرا ولا مهم finally by the end in conclusion هذا موضوع اخر غادي نخلي لكم فيديو اخر. بعض الكلمات اللي تقدروا تستعملوهم باش تكبروا لو باجاج ديالكم في الرايتين ديالكم في لونجلي. فيهم باي ذا واي، فيهم مهم كاين بزاف، يعني بيسكلي المهم دوك الكلمات اللي تقدروا توظفوهم وكيزينوا كيعطيو واحد الجماليه للتعبير ديالكم. هذا ماشي الموضوع ديالنا، هذا نخلي لكم ان شاء الله فيديو اخر لا بغيتو تفرجوا فيه. مي دابا غادي نعاودوا هاد المنهجيه اونصون. اوكي، في المقدمه ديالنا كنبداو the phenomenon وكنسميو لو فينومين ديالنا الظاهره اللي عندنا is considered from the problems that exist in our society. يعني تعتبر هذه الظاهره من الظواهر المتواجده في مجتمعنا. بوين. كندوزو للسطر كنديرو السؤال ديالنا what are the reasons and possible solution. يعني ما هي الاسباب والحلول الممكنه لهذه الظاهره. من بعد كندوزو العرض ديالنا. في العرض كنقولوا in effect this phenomenon has become increasingly spread. In my personal opinion, I believe that the lack of knowledge and awareness of some people and the lack of our outreach. يعني حقا هذه الظاهرة أصبحت منتشرة بشكل متزايد. وفي رأيي أن عدم وعي بعض الناس وجهلهم لهذه الأمور هو السبب الرئيسي لهذه الظاهرة هذه. وإلا عندكم شي أسباب أخرى تقدروا تضيفوها. من بعد كنقترحوا حلول. بين الحلول اللي أنا عطيت لكم اليوم I suggest أقترح that intellectual and the media must play its role to reduce the phenomenon of this topic. يعني كنقترح ان الميديا تقدر انها تكون واحد دافع للحل ديال هذه الظاهره. المهم بحال هكا. وبيان سور يمكن اضافه حلول اخرى من عندكم على حسب الموضوع اللي عطاو لكم. and after this كندوزو الخاتمه ديالنا. فشنو كنقولوا every phenomenon has انا كتهضر لي مع لو فرونسي فينومين زعما فينومين كتجيني صعيبه فينومين. المهم has reasons that has to be adjusted. okay so في الخاتمه ديالنا كنقولوا so every person is required to contribute to change. كل شخص منا مطالب في المساهمه باحداث التغيير. هكا كتكون الخاتمه ديالنا. كيف قلت لكم هاد لو سوجي هذا او هاد رايتين هذا ولا هاد التعبير هذا اللي عطيت لكم اليوم يقدر يجي في اي موضوع، لكن ضروري خصكم تكونوا اذكياء شويه في هذه القضيه هذه. يعني كاين شي حوايج اللي خصكم تزيدوهم وكاين شي حوايج اللي خصكم تحيدوهم على اختلاف المواضيع. يعني بحال انا اليوم عطيتكم هذا الموضوع فدرت لكم غير سبب واحد ودرت لكم حل واحد. هادشي ما كيعنيش انك غادي تمشي وغادي تكتب سبب واحد وتكتب حل واحد. نو راه لا منهجيتي لا منهجي اي منهجيه كيف ما كانت ما يمكنش تجي وتحطها كيف ما هي. ضروري غادي يكون بعض التغييرات بحال الناس ديال داك العام في الريجيونال
جاو قالوا لي راه حطينا المنهجيه ديالك فريمون هذيك انا قلت لكم حطوها كيف ما هي، فقط دوك التغييرات راه غيكونوا على حسب الموضوع. وفريمون يعني جابت الحمد لله الناس جابوا نقاط مزيانه بها، وهذا الشيء اللي خلاني انني نزيد نعطيكم اكثر ونزيد نراجع معكم ان شاء الله حتى هذه المره تجيبوا اكثر واكثر ان شاء الله. كيف قلت لكم فقط كونوا شويه انتليجنت في هذا الشيء، حاولوا انكم تعرفوا كيفاش تطبقوها، امتى تحطوا هذه الحاجه امتى ما تحطوش هذه الحاجه وانتم عارفين. المهم الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نصوروا لكم، دابا نيت غادي نوض نصوروا، غتلقاوني لابسه نفس اللبسه. شنو هما بعض التعابير اللي تقدروا توظفوهم في التعبير ديالكم في الرايتين ديالكم، واللي يقدروا يعطيو الموضوع ديالكم واحد الجماليه، ويقدروا يزيدوا لكم انقطاط بسبب دوك الكلمات، يعني كتبينوا ان عندكم واحد لو لونغاج في الانجلي. المهم كتوهموا المصحح. هادشي اللي كاين، ونخليكم وتهلاو في راسكم، نتلاقاو في فيديو جديد مع هذا الموضوع الجديد ان شاء الله، والسلام عليكم.